السلام عليكم، ازيكم يا فنانين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل بيت نور عدل. مفيش حاجه هتفوتك ان شاء الله باذن الله تعالى. كل حاجه هقولها لك في الفيديو ده سريعا كده مع بعض. هتبص بصه اخيره على العده وقبل ما نبدا شغل. الهيلتي، الماكيته، خيط العلام، الفاره، المنشار، المقص، المفك، القلم الرصاص، القطر، المتر، الخريطة أو شنطة المسامير، الميزان الخرطوم. طبعا الميزان الخرطوم اللي أنا هشتغل بيه أطول من ده، بس أنا جايب لك قطعة صغيرة عشان أشرح لك بيها إزاي توزن أو إزاي تاخد وزنة للسقف. عايزك بس الأول معايا تشوف الميزان الخرطوم إزاي تملاه وإزاي تشتغل بيه عشان نبدأ بقى شغل، لأن ده محتاجينه في البداية خالص. بص يا فنان، هتجيب إزازة تكون مليانة مية نضيفة عادي، وتجيب الخرطوم بتاعك. هو خرطوم رفيع، جنب واحد من ميزان الخرطوم بتحطه جوه الإزازة للآخر زي كده، والجنب التاني من الخرطوم المفروض إن أنت تشفط شفطة وتسيبه في الأرض زي كده. تشفط شفطة ببقك عادي وتروح سايبه في الارض كده. تتأكد ان الخرطوم كله ما فيهوش اي فقاعات هواء، ويكون ده بينزل ميه باستمرار زي كده وما فيش فيه هواء. تروح سادد الجنب ده، طالما سديت الجنب ده خلاص تروح شايل الطرف التاني وتروح ماسك الاتنين مع بعض زي كده. لو حسيت انه اتملى منك للاخر امسك جنب وارفع جنب بحيث ايه يصفي شوية منه. تمسك الخرطوم كده تلاقي الخرطوم مساوي بعضه زي كده. طيب هوريك دلوقتي بقى ازاي توزن بيه. افترض ان انا مثلا خدت مقاس من تحت لفوق 30 سنتي وخدت علامة، طرف بيثبت والطرف التاني بيبعد. انا بثبت بمسك القلم الرصاص، ماليش دعوة بيه، انا ثابت. هو يتحرك، يطلع ينزل براحته لحد ما يجيب اشارة المية زي كده على العلام اللي هو عامله. تمام؟ انتظر لحد ما هو خلاص يظبط نفسه ويقول لي خلاص ثبت، يعني الاشاره بتاعت الميه اللي في الخرطوم ثبتت. اجي انا قصاده الناحيه دي واروح واخد علامه على الاشاره بتاعت الميه اللي عندي، وكده يبقى الخطين الاتنين دول اتوزنوا قصاد بعض. انت بقى شايف ان الكاميرا مايله او حاجه فمتهيألك ان هم مش مظبوطين، دي كده قصه تانية، لكن كده الخطين قصاد بعض. طيب دلوقتي بيت النور المطلوب مني هو عباره عن بيت نور عدل، بروز بيت النور خارج الحيط 40 سنتي، سقوط بيت النور 15، بتقفل مثلا 7 ليد وتسيب الباقي فراغ على السقف. طيب طالما في بيت النور في ليد او هينور ليد او مفتوح من على السقف، اخد مقاساته ازاي؟ اخد مقاسات من الحيط 30 سنتي في 30 سنتي زي كده. خدت من الجنب ده 30، اعكس المتر الجنب التاني واروح واخد 30 سنتي زي كده، بحيث تعمل رسمة على هيئة صليبة. تعمل الحركة دي في الاربع جناب، يعني انت عملت الجنب ده تروح تعمل الجنب ده، عملت الجنب ده تروح تعمل الجنب ده، عملت الجنب ده تعمل الجنب ده، وتوصل العلامات دي ببعضها. مثلا ده بنعمل العلام بتاع الجنب الرابع 30 في 30. ليه 30 في 30؟ لان انا بروز بيت النور بتاعي في النهاية هيكون 40 سنتي داير ما يدور. باخد علاماتي على 30 في 30، بسيب ال10 سنتي قيمة بيت الليد. نجيب خيط العلام ونطلع نشد الخيط ده قصاد بعضينا زي كده. وكده انا علمت الجناب بتاعتي، ودلوقتي هناخد السقوط بتاع الزاوية بتاعة الحيطة. اختار اي جنب يعجبني من الاربع جناب، الجنب ده او ده او الاتنين اللي ورايا. تيجي تاخد علام بالمتر سقوط مثلا على السقوط اللي انت عاوزه. يعني انا بالنسبة لي بشتغل 15 سنتي. لو انت بتحب السقوط اقل من كده، يعني عاوز تاخد علامة على 13 او على 14 براحتك. المهم دلوقتي احنا عايزين نوزن الزاوية بتاعة الحيطان او العلامات بتاعة الحيطان. طيب هاجي على اي جنب فيهم يعجبني
انا عندي 4 اركان في الاوضه او في الغرفه، 1 2 وفي 2 ورايا هنا. هاجي مثلا على المكان اللي يعجبني واروح واخد سقوط علام على 15 مثلا سنتي، ده السقوط بتاعي اهو مثلا خدت علام. طب الجنب اللي قصاده اقيس؟ لا ما اقيسش بقى، هنوزن بالخرطوم. يحيى مثلا هيمسك الميزان الخرطوم يقف هنا وانا هقف عكسه، انا هثبت ويحيى يبعت لي، وانا اللي هبقى ماسك القلم. يحيى يبعت وقت ما يستقر معاه ويقول لي تمام، هروح انا واخد العلام زي كده مثلا. تمام، انا ثبت بالخرطوم ما عملتش اي حاجه، بثبت وماسك القلم بتاعي. يحيى هنا بعت لي بقى يبعت يطلع ينزل بالخرطوم براحته لحد ما يظبط الاشاره بتاعه الميه على العلام بتاعه. اول ما ثبت واستقر قال لي خد علام، انا اخدت العلام. هنعمل ايه؟ يحيى زي ما هو واقف مكانه وانا اروح اي جنب تاني واروح ناخد وزن الجنب ده ونرجع تاني ناخد وزن الجنب ده، نفس اللي عملناه هنا هنعمله هنا. طيب دلوقتي اللي هنعمله ايه؟ هنمسك خيط العلام وبرضه ناخد علامات للاربع تجناب بتوع الحيطه زي كده. طيب دلوقتي في حاجه بقى معانا هنا، في هنا شباك في نص الجنب، والجنب ده مطلوب فيه انه يبقى في حاجه اسمها بيت ستاره، بيبقى زي فراغ في بيت النور عشان الستاره تركب جوه. بيت الستاره بيبقى نوعين، في نوع منهم بيت ستاره بطول الجنب يعني من اول الجنب لاخره، وفي بيت ستاره على قد الشباك. بيت الستاره اللي بيبقى من اول الجنب لحد اخره ده بيتعمل على بلكونه كامله او شباك مثلا من اول الجنب لاخره. لكن بالنسبه لشباك صغير في نص الجنب بنعمل بيت الستار على قد الشباك، بس بنسيب 20 سنتي زياده من هنا و20 سنتي زياده من هنا. طب اعلمه ازاي؟ هقول لك. تقيس 20 سنتي تمام، تقلب المتر بتاعك وتبدا تقيس من الحيط لحد ال20 اللي انت خدتها وتطلع تقيسها فوق في السقف. قيس يا يحيى، وتبدا ان انت تاخد علامه اللي انت قسته من تحت زي كده، ترجع تقيسه من بره شويه زي كده، والناحيه التانيه كذلك الامر. بتقيس 20 من الشباك بحيث بيت الستاره ينتهي معايا لحد هنا كده، يعني القماش بتاع الستاره يوصل معايا لحد هنا، ما يبقاش على قد الشباك بالظبط، لا يوصل معايا لحد هنا. بترجع تعكس المتر بتاعك وتبدا تقيس من الحيط لحد ال20 سنتي، تشوف المقاس ده كام، بتطلع فوق على السقف تبدا تقيس المقاس ده، تشوفه طلع معاك كام تحت، تطلع تقيسه فوق وتاخد علامه، وارجع اقيسه تاني من بره شويه اهو. امسك المتر من الحيطه واروح فارد واروح قايس واخد نفس المقاس، وتبدا ان انت تاخد العلام اللي بالعرض. طيب العلام اللي بالعرض ده بيكون قد ايه؟ انت عاوز بيت الستاره الفراغ بتاعه كام؟ انا عاوز بيت الستاره الفراغ بتاعه من تحت يكون 15 سنتي. قيسوا كده يا يحيى، ده الفراغ بتاع بيت الستاره يكون 15 سنتي، قايس 15 بالعرض، واجي من الناحيه التانيه واقيس 15 سنتي. بتشد بقى الخيط بتاعك عادي، بتعلم المكان ده زي كده. كده انا علمت الفراغ بتاع بيت الستاره اللي هو ال15 سنتي دي. اول حاجه هنعملها ايه دلوقتي؟ ان احنا نركب الزاويه بتاعه الحيطه، والزاويه بتركب بالشكل ده. بص بقى، دي طريقه سهله وجميله جدا ليك في الشغل وهتريحك عشان تنجزك وقت. حطيت عود الزاويه زي كده، تديله مسمار واحد في النص، وتيجي للطرف تديله مسمار، تيجي للطرف الثاني مثلا تديله مسمار، تركب الزاويه بتاعت الاوضه كلها وتمشي تقوي بقى، تزود تخريم وبتاع التقويه في الاخر. دي الطريقه السهله اللي انا بقول لك عليها. جبت العود بتاع الجنب الثاني، طالع تركبه زي كده، تديله الاول مسمار في النص، ده اسمه طرف رباط. تيجي تروح جمع الطرفين مع بعض وتبدا تديله مسمار. تيجي في الجنب اللي قصاده تروح مديله مسمار عشان الزاويه ما تنزلش من على الخيط.
بالنسبة للجنب اللي فيه بيت الستارة، انهي الزاوية فين؟ هقول لك ما ينفعش تكمل الزاوية للآخر، انت بتقف بيها مع نهاية بيت الستارة. واحنا خدنا المقاس اللي من الحيطة لحد العلامة 20 وطلعنا خدناه فوق وعلمناه، بتجيب قطعة زاوية والقلم الرصاص وتوصل العلامة اللي فوق بالعلامة اللي تحت، بحيث تاخد علامة على الخيط ده تنهي الزاوية بتاعت الحيط عنده زي كده، والزاوية بتاعت الحيطة تنهيها لحد هنا، ما تبرس اكتر من كده. نشوف المقاس من 20 للحيط كام كده، زي اللي خدناه فوق، هنوصل العلام ببعضه. ودلوقتي هنثبت الزاوية بتاعت السقف بالطريقة دي. لما يكون الزاوية فيها زيادة زي كده وانت عاوز تقص الزيادة دي، بتقصها ازاي؟ بحيث تلفها، بتروح قلب العود بالشكل ده وتروح قصه على الخيط، وتروح تاني العود زي كده. ودلوقتي جينا لمرحلة تقطيع الجبس. لو الأرض سيراميك، أنت تفرد اللوحة على السيراميك زي كده، وتبدأ بقى تقيس بالمتر. أنت هتقيس من الاتجاه ده وأنت ماشي، هتروح هناك من الناحية التانية هتقيس من هنا وأنت جاي، يعني المقاس يبقى في اتجاه واحد. يعني أنا مثلا عامل سقوط بيت النور 15 سنتي، فهسيب زيادة للتنظيف. يعني ايه للتنظيف؟ عشان السقف لو فيه مشكلة او فيه ميول او فيه اي حاجة بشيل الزيادة دي. لكن بالنسبة لك انت الامان بتاعك، لو انت ساقط 15 المفروض تقطع الشريحة 20، تاخد الوزنة بتاعتك عادي وتشيل الزيادة ويتبقى معاك ال 15. دي احسن طريقة لتقطيع الجبس، حتى لو انت لوحدك ومفيش حد معاك. بتظبط المسطرة على العلام من قدام وبتظبطها على العلام من ورا، بيدوس برجله على المسطرة من ورا ويبدأ بإيده من قدام ويقطع. جاب نص العلام ويرجع تاني ايه، يجيب نص العلام التاني ويرجع ينقل على العلام اللي بعده، يظبط المسطرة على العلام من ورا ويرجع يظبطها على العلام من قدام ويبدأ يقطع. مش محتاج حد يمسك معاه ولا حد يسند معاه، مفيش الكلام ده. طب لو مفيش أرض سيراميك هتعمل ايه؟ هتوقف اللوحة على الحيطة زي ما وريتك قبل كده وترجع تقطع تاني كده. اللوح كله اتشرح، هيبدأ يفصل الشرايح دي عن بعضها، يرفع اللوح ويحط المسطرة تحت الشريحة زي كده، يروح تانيها العكس ويبدأ يفصلها شريحة شريحة. ودي كانت أسهل وأكتر طريقة صح لتقطيع أو لتشريح الجبس. طيب دلوقتي جينا لمرحلة تركيب شرايح الجبس اللي احنا قطعناها، اللي هي 16 أو 17 أو 15 أو 20 زي ما تحب على حسب سقوط السقف بتاعك. بص بقى، شرايح الجبس بتاعت بيت الليد الداخلي بتركب جنبين 2 منها بس، وليكن الجنبين الصغيرين اللي قدام بعض، يعني ده والتاني ده. ايه الخطوة الجاية؟ ان احنا نوزن الشرايح دي ونقطع الزيادة منها. زاوية الحيط دي موزونة وزاوية الحيط اللي قصادها موزونة. ممكن تفرد الخيط بتاعك بالعرض كده وتظبط الخيط على الزاوية من هنا وعلى الزاوية من هنا، تعلم الخيط بحيث تشيل كل الزيادة اللي في شريحة الجبس زي ما احنا هنعمل كده دلوقتي. بص كده معانا كده، احنا خدنا العلام بتاعنا، دي كده الزيادة اللي مفروض تتقطع ما يتسابش منها اي حاجة عشان الشريحة دي تبقى موزونة مع زاوية الحيطة. نعمل الجنب التاني اللي قصاده، وكده احنا علمنا الجنب التاني او وزناه.
الخطوة الجاية ايه؟ ان احنا نركب بقى الجنب ده ثم الجنب ده. نعمل ايه دلوقتي؟ عايزين برضو نوزنهم. تفرد الخيط لحد عود الزاوية بتاع الحيطة، لحد عود الزاوية بتاع الحيطة، وتشد الخيط تعلم بيه الجنب زي ما احنا هنعمل كده دلوقتي. طيب دلوقتي المرحلة الجاية هي اني اركب الزاوية بتاعة الحرف من تحت، تركب من ورا للاربع تجناب وتثبتها بالمسامير عادي. وده شكل الزاوية بعد ما بتركب، بيكون شكلها كده زي ما قلت لك قبل كده. الوش ده والوش ده بيكونوا لجوه للداخل، بحيث احط شريحة الجبس كده، اربط هنا واربط هنا. ما فاضلش معانا غير بيت الستارة اللي هو الفراغ ده 15 سم، مش هتعرف تربطها من جوه. فانت بتعمل ايه؟ بتشيل عود الزاوية بتنزل بيه تحت، تركب شريحة الجبس بتاعته وتطلع تركبها تاني. وبعد ما بتركبها تاني بترجع برضو توزنها ازاي؟ ان انت بتشد خيط من الزاوية بتاعت الجنب لحد الزاوية بتاعت الجنب التاني، شد الخيط عليها وبتقطع الزيادة بتاعتها زي ما هنعمل مع بعض دلوقتي. وكده فكيت الزاوية بتاعت الستارة. دي الزيادة اللي المفروض تتشال، هنشيلها دلوقتي. بعد كده نحط الزاوية اللي تحت اللي زي دي، ونطلع بقى نركبها ما ننزلهاش تاني. والجنبين الصغيرين دول اللي هو اليمين والشمال اللي هو المكسور بشكل حرف ال ممكن نركبه في الاخر. كده بقى احنا ركبنا بيت الستارة بتاعنا، والزاوية بتاعته زي ما فهمتكم للداخل، والتاني ده كان زاويته للداخل، الاتنين لجوه. ممكن اجيب قطعة جبس احطها واروح قافلها واروح قاطع الزيادة على الوش ده، لان دي موزونة وزاوية الحيط موزونة، فالزاوية بتاعت الستارة بتتنيها الجنب ده وبتديها مسمار من تحت زي كده عشان تثبتها. هتعمل الكلام ده نفس الجنب التاني بالظبط. وكده انت حددت بيت الستارة بتاعك من اليمين ومن الشمال، وكده يبقى السقف كله اتقفل. ما فاضلش غير ان احنا نجيب البطنيات بتاعت الجبس اللي احنا هنشتغل بيها ونركبها بقى او نقفل بيها بالبطن بتاعت بيت النور من تحت. طبعا انا مركب شريحة الجبس دي زي ما قلت لك في البداية على بعد 30، انما الشريحة اللي هتركب هقفل بيها البطن بتاعت بيت النور دي بروزها 40 سنتي، يعني العرض بتاعها 40 سم، بحيث بقفل 30 واسيب 10 سم بره لبيت الليد. انا ركبت اول شريحه اهي، معايا مثلا بقيه الجنب اهو. اعمل ايه؟ اركبها ازاي؟ هقول لك. بتقيس بالمتر من هنا لحد الحيطه، بتشوف المقاس ده كام. يعني انا لما قست دي طلعت 88 سم، انا اقطعها على قدها؟ لا طبعا، اقطعها اطول منها بشويه. يعني انا مثلا قطعتها 90 سم. وتروح واخد علامه بالقلم الرصاص على نهايه اللوح بتاعك، وتمسك شريحه الجبس تطلع تركبها. تيجي تبص كده تلاقيها مشطوره، تعمل ايه؟ تروح تشيل الزياده دي من ورا عن طريق الفاره، تاكلها بالفاره تشيل الزياده عشان الشريحه تقفل على الحيط خالص. وبعد ما بتاكلها بالفاره وبتقفلها خالص، تبدا ان انت تاخد بقى العلام ده، تاخد علام اللي انت علمته عند الحيطه والعلام من قدام من عند حرف اللوح، ودي كده المنطقه اللي انت تقطعها.
كده انا خلصت الاربع تجناب بتوعي. الخطوه الجايه هي ان انا اصفي الوش بتاع بيت النور ده اللي هو البطن دي، اصفيها لان هي حاليا مش مستقيمه. ليه؟ لان الحيطه عندي انا بايظه راجعه لورا، فلما الحيطه تكون راجعه لورا لما بتيجي تركب الشريحه بتاعه البطن بترجع لورا معاها، فالوش بيبقى مش مستقيم. فانا اعمل ايه؟ اقيس بالمتر بتاعي بالعرض كده واروح واخد علام مثلا على 38، واجي في اخر الجنب اخد علام زيها على بعد 38، وامسك خيط العلام بتاعي من العلام اللي انا خدته من هنا والعلام اللي خدته من هنا، واروح معلم الجنب، والزياده اللي على الوش دي كلها تتشال زي كده. الزيادة دي بقى المفروض تتقطع عشان يكون وش بيت النور مستقيم. طبعا لو انت عندك الحيطة بايظة اكتر من كده او داخلة لجوه قوي، في الحالة دي شريحة الجبس اللي هتركبها في البطن بتاعت بيت النور ما تقطعهاش 40، انت ممكن بقى تقطعها 45 او 50 او زي ما يكون بقى. الخطوة الجاية هي اننا نمعجن بيت الليد الداخلي، عشان لو حطيت الزاوية بتاعت الحرف وركبت الشريحة الخارجية بتاعت بيت الليد هيبقى الفراغ فوق صغير، مش هتعرف تخش تمعجنها. فالافضل ان انت تمعجنها دلوقتي قبل ما تركب الزاوية وتقفل وش بيت الليد زي كده. لما اجي اسحب معجون اعمل ايه؟ انا جايب سكينه صغيره بلاستيك، باغه بلاستيك، ومعايا المعدن، بس دي عشان دي بتريحني في الليد او في الاماكن الصغيره، مريحه وشغلها نظيف. اخد معجون ازاي؟ ما املاش السكينه كده، لا كده غلط. يعني انا هشتغل كده، يبقى املى الجزء ده الزاويه دي زي كده، وابدا ان انا افرد بقى المعجون بتاعي. وامشي اظبط تاني كده. واسحب الجنب كله سحبه واحده من الاول للاخر عشان ما تسيبش في فواصل بالسكينه، السكينه بتسيب فواصل كتير وانت ماشي. لما بعمل كده وارجع اعمل كده وارجع اعمل كده تسيب فواصل. امسك الجنب كله مره واحده بحيث كله يتساوى. طيب دلوقتي المرحله الجايه هي مرحله الزاويه اللي بتتحط على حرف بيت النور. بتتحط ازاي الزاويه دي؟ بتتحط قاعده كده كده، بتظبطها على الحرف بتاع بيت النور وبتديها مسمار من تحت اهي كده، تثبتها زي كده بطول الجنب بقى، بحيث تحط الشريحه الخارجيه وتربطها تتربط في الزاويه. طيب هنفترض ان احنا ركبنا الزاويه بتاعت الاربع تجناب كلها. لما بتربط الجنب كله زي كده وعود الزاويه من كتر التربيط عود الزاويه بيتقلب شويه لجوه. لو جيت تحط شريحه الليد على الوش هتلاقي الشريحه واقفه مقلوبه شويه للداخل، مش واقفه زاويه قايمه، لا هتلاقيها مقلوبه لجوه. فتعمل ايه؟ تمسك عود الزاويه من اول الجنب لاخره، بتفرده سنه سنه للخارج. يعني مش تمسك العود وتفرده قوي، لا سنه سنه من اول الجنب لاخره زي كده مثلا. بتمسك الزاويه وتقلبها لبره شويه، لان هي من كتر التربيط اتقلبت لجوه، وانت ماشي بتظبط الزاويه تاني تخليها زاويه قايمه. وصلتك كده الفكره؟
بعد ما تركب الشريحة بتاعت بيت الليد للأربع جناب، بتمسك المبرد وبتشيل أي زيادة موجودة تحت على البطن زي كده. بحيث البطن دي تتساوى خالص، ما يكونش فيها أي حاجة زيادة. ودلوقتي جينا لمرحلة المعجون. قبل المعجون إن إحنا بنحط الشاش للفواصل، وتمسك بقى كل اللحامات تعملها بنفس الشكل كده. هقول لك برضو ايه الاماكن اللي ممكن تتمعجن وايه الاماكن اللي خلاص دي مش بتاعتك بقى، دي بتاعت النقاش. وده كان مثال للمناطق اللي بتتمعجن في بيت النور: زاوية الحيطة، اللحام، وش بيت النور الخارجي، السوكة بتاعته من تحت او البطن بتاعته من تحت. في ناس بقى تقول لك ايه، انت ما حطيتش ورق على الزاويه من بره ليه؟ او ليه ما حطيتش ميتال؟ لا، انا ما بحطش ورق ولا ميتال في شغلي. قلقان وعاوزني اطمنك، ممكن اجي على البطن بتاع بيت النور واحط لك شاش زي كده. لكن احط ميتال ورق لا، انا كده كده السكه بتاعتي حاده جدا من غير ما تتمعجن. لما بتتمعجن بتبقى زي الموس، ممكن تمشي صباعك عليها اصلا تتعور، فانا مش محتاج احط لها ميتال او ورق. بس لو هتحط الشاشه دي ما تخليهاش تبرز للوش، تقف في نص القايم ده، ما تخرجش بره بالشاشه، وعلى الجنب كله بقى من اوله لاخره، لو انت خايف يعني ان هي تفصل او حاجه. خلصنا الأربع جناب معجون زي كده. وكده الفيديو خلص، يا رب يكون عجبكم. ولو عجبك الفيديو يعني حاول تشترك في القناة، يعني حاول، مش هقول لك بقى دوس لايك وحاجات زي كده يعني، طبعا اتمنى، بس طبعا على الأقل خالص يعني اشترك في القناة. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.